الأخبار مشاهدي LBCI، تحية لكم وتحية لجمهور يومية يلي عم ينطرنا كل تنين وخميس لحتى يتابع سحب جديد من يومية يلي بيحمل رقم 1400 لتاريخ اليوم الخميس 11 كانون الثاني 2024. مثل العادة في 3 ألعاب بانتظاركم، جوائزها كتير حلوة وكتير حرزانة. بدي أقول bonsoir أنا وياكم لمندوب وزارة المالية وعضو لجنة الرقابة على أعمال وسحوبات يومية الموجود معنا الليلة الأستاذ جلال زيدان. bonsoir. bonsoir. أهلا وسهلا فيك. أهلا فيك. قبل ما نبلش وننتقل إلى المكنة بدي أقول أكيد بالتوفيق لكل شخص قاطع شبكة 2 أو 3 من يومية. إلى المكنة مع يومية 3. هيدا اللعبة يلي بتتألف من 3 طابات، 3 أرقام رابحة. طابات نزلوا بقلب المكانات وعم ينخلطوا قدامكم مباشرة على الهواء مثل العادة. الطابة الأولى تحمل رقم 0. الطابة الثانية 4. أما الطابة الثالثة بهيدا اللعبة تحمل رقم 3. 0 43. هيدي هي ال série رابحة بيومية 3. إذا كنتوا لاعبينهم بدور مشاهدينا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 400 مرة، بينما إذا لعبتوها حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 70 مرة. بنكمل أنا وياكم مشاهدينا اللعبة الثانية معنا لليلة يومية 4. بيومية 4 بنزيد طابة واحدة على ال série وبنعلى بالجوائز بهيدا اللعبة. إلى المكنة مع يومية 4. منبلش مع أول طابة بتحمل رقم 1. من بعدها 0. الطابة الثالثة 7. أما الطابة الرابعة والأخيرة بيومية 4 تحمل رقم 1. 1071. هيدي هي série رابحة بيومية 4. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور مشاهدينا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 4000 مرة، بينما إذا تكستوها حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 150 مرة. شفنا أنا وياكم يومية 3 ويومية 4، بعد عنا آخر لعبة معنا لليلة يومية 5. بهيدا اللعبة كمان بنزيد طابة واحدة على ال série وبنعلى بالجوائز. إلى المكنة مع يومية 5. منبلش مع أول طابة بيومية 5 يلي هي 8. من بعدها 1. الطابة الثالثة 4. 8 1 4. الطابة الرابعة لليلة 2. أما الطابة الخامسة والأخيرة بآخر لعبة معنا لليوم بيومية 5 بتحمل رقم 5. 81425. هيدا هي ال série رابحة بيومية 5. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور مشاهدينا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 40000 مرة، بينما إذا تكستوها حيلا المبلغ اللي دفعتوه بتضربوه ب 350 مرة. مشاهدينا هول هن كانوا صحبتنا الثلاثة، يومية 3 يومية 4 ويومية 5. طابات منوعين حلوين ما بهون شيء. تأكدوا كثير منيح من الشبكات اللي بين إيديكم، بركي حدا ناقشت معه الليلة. وهلا بننتقل لعند جلال لحتى يرجع يأكد بالطابات من أول وجديد. تفضل لك. سحب يومية رقم 1400 لنهار الخميس 11 كانون الثاني 2024. أرقام الرابحة بسحب يومية 3 0 4 3، بسحب يومية 4 1 0 7 1، بسحب يومية 5 8 1 4 2 5. شكرا لوجودك الليلة معنا جلال، ألف مبروك لكل الرابحين، إن شاء الله يا رب بتتهنوا بجوائزكم. لكل يلي ما توفقوا معنا اليوم بنقول لكم بسيطة، رجعوا جربوا حظكم بسحب الجاي نهار الاثنين مثل هيدا الوقت. من هلا لوقتها ما تنسوا تكتروا شبكاتكم من جميع بيع نقاط La Panache des Jeux او عبر ال application الجديدة يلي قلت لكم بسحوباتنا الماضية انكم تنزلوها على التليفون يلي هي سيول، يعني ما بقى عندكم حجه ابدا انكم ما تكسوا معنا يوميا. انا بودعكم، bye bye.